الصبح أشرق مالي لا أرى ألقا، هل عاين القبح أم كالإنس قد علقا، في ضيهب الجب كم ماتت مطامعه، أم أن صبحا بدا في النار واحترق. من رضا عبادة الدكتور محمد مكي. أجل لكم سياسة بقى، بلاش غزل وبلاش. في حارتنا أكبر ثعبان يعرف أوكار القطط مع الفئران، يخشاه الناس وحتى المردة والشيطان، يخرج منتشيا كل صباح، تتبعه أفعى الحي بكل لقاء، بفروض الطاعة تجري والإزعاج، يمشي زهوا يحمل شرا، يرفع فأرا يخفض بدرا، يجري في نبض الشريان، يشرب سما ينفث سما، يسعد قوما يشقي أمما، يعرف أوكار السلطان، يجري زهوا يوقع غدرا، يملأ بطنا يغر صدرا، تخشاه اللبؤة والغربان، يلبس مكرا يأكل غمرا، يعشق غدرا يسكر همزا، يبرق في عين النسوان. في حارتنا تعرفه كل الثعابين، وتقدم فيه القرابين، وتحركه أذناب الخسة والبهتان. في حارتنا يضحك ضحكات صفراء، يخطف في صبح ومساء، ويفنن كل الدساتير، ويعكر صفو البستان، يشرب من نخب الكبراء، لم يترك من جدول ماء، ويجفف حتى الوديان، يأكل سحتا يشرب سحتا، يشعل حربا يركب يختا، ويلوث عزب الشطآن، يشتم هذا يمدح هذا، يتسلل في الأرض لواذا، يزكم أزهار الريحان، يضرب زيدا يكرم عمرا، يشعل نارا يطفئ نورا، ومتى يؤمر حلمك أمر يا سلطان. يمشي زهوا كالفرعون، يمشي زهوا كالفرعون، يمدده هامان بعون، ويقدم كل القربان، يضحك ضحكته الصفراء، يتلون مثل الحرباء، لدغته تفرس الصوان. في حارتنا ينشط إبليس الملعون، ومتى يبطش كالمجنون، ويخر حتى الأذقان. في حارتنا لم يخشوا إلا الثعبان، يعرف أسرار الفرسان، فهو الريش وفيه نعيش، فهو الريش وفيه نعيش بكل أمان. في حارتنا ستصفد كل المردان، وسيزهر هذا الثعبان، لم يخشى حتى رمضان. في حارتنا فيه العون، ومأوى كل الثعابين، كل صباح وزع آلاف النياشين، بين السم وبين الماء وبين الطين. في حارتنا كم قدرها من أفعى أو ثعبان، تعشقه حتى الأجفان، وتقلله كل قلادات العقيان. في حارتنا أكبر شيطان، في حارتنا أكبر ثعبان. الله.